رجعنا لكم أحبتنا ومشاهدينا من جديد، وأكيد نفس ما عودناكم دائما وأبدا من خلال برنامج في الضحى دائما نسلط الضوء على أهم الأمور، أهم المواضيع اللي تتعلق في دولة قطر. طبعا من ضمن المواضيع جدا مهمة لما نتكلم احنا أكيد عن التطور وعن العمران، وأيضا لما نتكلم عن الكفاءات. فبشكل عام احنا نعرف أن الهندسة الكيميائية تخصص أكيد لأهميته، كونه طبعا يعتبر من المجالات الصناعية التي يشرف عليها المهندسون الكيميائيون واسعة جدا. ورغم صعوبة التخصص الحمد لله نقدر نقول عندنا طلاب قطريين نجحوا في الحصول على شهادة الماجستير من جامعة تكساس، طبعا تعد من أقوى الجامعات. وفي هذه الفقرة يسعدنا نستضيف معنا البروفيسور الدكتور طبعا في الهندسة الكيميائية نمر البشير ليحدثنا أكثر عن هذا التخصص وهذا المجال، وأيضا نتحدث عن كل ما يتعلق الهندسة. يعطيك العافية دكتور وأسعد الله صباحك. صباح الخيرات أستاذ الشوق، وألف شكر لك على الدعوة الكريمة. يعطيك ويسعدني العافية. جدا أشاركك ومشاهدينك الكرام في قطر وفي كل أنحاء العالم. يعطيك العافية. نتكلم عن تكساس A&M وبرنامج الهندسة الكيميائية. يعطيك العافية. أكيد احنا أكيد أيضا سعيدين جدا بتواجدك معنا، خصوصا أن اليوم إن شاء الله راح نوضح حق المشاهدين أكثر عن هذا التخصص، وتحدثنا أكثر يا ريت دكتور عن هذا التخصص والماجستير اللي أنتم فعلا الحين شغالين عليه. الله يكرمك. حابدأ بالأول بتعريف بسيط جدا لوجود جامعة تكساس A&M، وأنت مشكورة جدا عرفتيها بأنه واحدة من أفضل الجامعات في أمريكا، وهي واحدة من أكبر الجامعات في أمريكا. هي من الجامعة الكبيرة في ولاية تكساس، وهي من أغنى ولايات أمريكا. في سنة 2003 وصلت لاتفاق مع مؤسسة قطر للعلوم والتنمية لتأسيس برنامج هندسي متكامل. الهدف منه أنه يكون عندنا برنامج مطابق للبرنامج اللي عندنا في الجامعة الأم في ولاية تكساس في مدينة سيما كوليج ستيشن. التخصصات الهندسية اللي عندنا اللي تم الاتفاق عليها في مجال البكالوريوس هي الهندسة الكيميائية، هندسة البترول، الهندسة الميكانيكية، والهندسة الكهربائية. وتمت نجاحات كبيرة جدا في خلق أول جيل من المهندسين الكفءين، معظمهم من داخل قطر، كانوا اللي تخرجوا في أول باتش في سنة 2007 2008، والآن هم في قيادة العمل الهندسي في قطر. ومن ثم في 2009 2010 بدأ النقاش في برنامج دراسات العليا ودراسات الماجستير، وتم وضع مسح شامل داخل قطر للمؤسسات الصناعية والمؤسسات الأكاديمية والبحثية والعلمية في أنه أي تخصص هو التخصص المناسب لبدء برنامج الماجستير في جامعة تكساس A&M. وتم اختيار الهندسة الكيميائية، وهي فعلا ذات صلة لصيقة بالاقتصاد بتاع قطر والتنمية تحت الاقتصاد بتاع قطر. وإن شاء الله هقدر في خلال اللقاء ده أوضح لك الصورة دي. لكن بدينا من 2011 أول دفعة علينا في برنامج الماجستير في الهندسة الكيميائية. والآن فاق عدد الطلاب ما يقارب 90 طالب المشاركين في هذا البرنامج، وتخرجوا منهم أكثر من 50 طالب، ومعظمهم بيلعبوا دور رئيسي في الصناعة في قطر، وجزء كبير منهم مشى للدراسات العليا بعد الماجستير وهي دراسات الدكتوراه. نعم ما شاء الله، نقدر نقول يعني من البدء لحد الحين قاعد نشوف في إقبال كبير، تزايد كبير على يمكن مفهوم الهندسة الكيميائية صار واضح أكثر من خلال هذه السنوات. يعني ما شاء الله 90 أكيد طبعا عدد مش قليل. بلا شك. ونفس ما ذكرت طبعا دكتور بما يتعلق بالأهمية، اليوم احنا نتكلم أكيد قطر نعرف أن في البترول لها طاعة كبير ومجال كبير في هذا، فجميل لما احنا قاعد نشوف أن هناك في تخصصات قاعد تهتم أكثر بهذا المجال. بالإضافة إلى ذلك أكيد أنتم دائما حريصين على البحث العلمي. نعم. فلو نتكلم أكثر عن البحث العلمي، أهم البحوث اللي أنتم فعلا الحين قاعد تشتغلون عليها وراح تكون أكيد لها نقلة نوعية في المستقبل. ده سؤال مهم جدا، وزي ما قلتي إنه قطر الاقتصاد بتاعها مبني على الغاز الطبيعي. صح. وهي نجاحات قطر في الغاز الطبيعي فاقت نجاحات دول كبرى زي الاتحاد السوفيتي أو روسيا، وحتى نجاحات أمريكا. فقطر هي رغم أنه الاحتياطي بتاعها الثالث في العالم، لكن هي الثانية من حيث تصدير الغاز الطبيعي. والنجاحات دي من الأسس اللي اتبنت عليها سياستنا في جامعة تكساس A&M، إنه دعم قطر للاستمرارية في الرؤية الوطنية بتاعتها 2030، بإنه نحن نأهل الكادر اللي هو حيقود العمل في قطر ويضمن استدامة النجاحات في المجالات خصوصا في مجالات الغاز الطبيعي. نعم. فبالذات في مجال الهندسة الكيميائية هو مجال حساس جدا، هو خليط من العلوم الهندسية، بيربط معظم العلوم الهندسية الناس عارفينها اللي هي هندسة الميكانيكا، هندسة الكهرباء، هندسة المدنية، وهندسة البترول، لكن مربوطة أيضا بعلوم أساسية اللي هي الكيمياء والفيزياء. الهدف الأساسي لنا نحن إنه نحول مادة بنسميها المادة الخام إلى منتج،
ومثلا في حالة قطر الغاز الطبيعي بتاع قطر أين يمكن استخدامه، فعندنا نجاحات كبيرة جدا في استخدامات الغاز الطبيعي لوقود عالي الجودة في قطر لمواد كيميائية، وحتى النجاحات اللي حصلت في عملية الغاز المسال اللي هو وصل كل أنحاء العالم، وقطر بقت أصبحت الأولى في العالم. فالنجاحات دي كلها مربوطة ببحوث أو بتدريب عملي صحيح. وتدريب تطبيقي. الطلبة بتاعنا كانوا محظوظين جدا في إنه يشتغلوا في بروجي غاية في الأهمية لقطر، وما لقطر فقط بالمناسبة، لأنه المشاكل اللي بتحلها قطر الآن هي مشاكل للعالم كله، خصوصا في مجال استخدامات الغاز الطبيعي. هو ما مجال من السهل، يعني هو ما زي البترول هو مجال أسس لسنين طويلة جدا، لكن الغاز الطبيعي استخداماته محدودة إلى الآن. وحتى نجحنا في جامعة تكساس A&M إنه نحن نختار في قسم الهندسة الكيميائية مواضيع ذات صلة بكل القضايا والرؤى لقطر، اللي هو مجال الطاقة في الغاز، أيضا مجال المياه، مجال البيئة، مجال السلامة في الصناعة. ونجحنا نجاح كبير جدا في انه يكون عندنا خليط من الاساتذه الاجلاء، هم جايين من كل انحاء العالم، وهم ناس كفؤين جدا بالمناسبه، وجايين من الجامعه الام بتاعتنا، في انه نأهل بحوث يستفيد منها قطر، تستفيد منها طلبتنا في كل المجالات، في الدراسات البكالوريوس، ايضا في الدراسات العليا. والبحوث دي في مجال البيئه في قطر كيف نقدر نحافظ عليها، في مجال ايضا استخدامات المياه في قطر، كيف كل المياه الموجوده في قطر دي نقدر نحافظ عليها كثروه لقطر في المستقبل. في مجالات الطاقه، في مجالات السلامه في الصناعه، عشان نضمن كل التنميه دي. نعم. فعلا مجالات كثيرة قاعد نشوف الحمد لله قطر قاعد تحقق فيها نجاح يوم بعد يوم، والحمد لله أكيد هذا نتيجة جهود كبيرة قاعد يبذلونها على أساس أنها تطلع قطر ويطلع أكيد الاقتصاد وكل هذا يكون في أفضل صورة. دكتور، يمكن نفس ما ذكرت قبل شوية نقطة اللي هو بالنسبة حق الطلاب، احنا نعرف يمكن دائما في كل التخصصات يكون هناك طبعا النظري والعملي. فلما نتكلم احنا عن العملي، انتم تاخذون الطلاب وتخلوهم مثلا يروحون حق الاماكن اللي هم ممكن مثلا يتوظفون فيها في المستقبل ويشوفون اهم الاشياء واهم التطورات. هذا الموضوع يساعدهم الى اي حد انهم فعلا يدخلون في العمل نفسه، في نطاق العمل، حتى التفكير يكون مختلف. نعم، واحدة من الأشياء الأساسية نحن فكرنا فيها من الأول في إنه معظم المعامل بتاعتنا والبحوث بتاعتنا تكون مركزة على الصناعات في قطر، ونربط روحنا بالمجالات الصناعية في قطر. نعم. كنا محظوظين في إنه ارتباط مع شركات كثيرة في قطر، وأيضا أسسنا لمعامل عالية الجودة، هو صندوق قطر للبحوث ساعدنا الوطني، ساعدنا مساعدة قيمة جدا. نعم. في بناء بنية أساسية بتساعد الطلبة في إنه مما هم طلبة في المجال الأول اللي هو في الفصل الدراسي الأول والثاني، إنه تتاح لهم فرصة بتاع التدريب عالية المستوى في المجال التطبيقي، وأيضا في مجال المجال النظري اللي هو حتى في مجال علوم الحاسوب نجحنا نجاحات كبيرة. الخليط بتاع بحوثنا هو خليط من الاثنين. نعم. وهو بيستهدف تدريب الطالب مما يدخل الجامعة إلى أن يتخرج، وأيضا طلبة الدراسات العليا اللي هم بيكونوا أكثر مركزين على مجال البحوث. يعني برنامجنا بتاع الماجستير هو عنده صورتين، هو بنسميها ماجستير في العلوم، وهو ده بركز على البحوث، هو 32 ساعة كريدت اورز بنسميها، وعباره عن كورسات وعن بحوث. لكن ايضا عندنا مجال الماجستير في الهندسه والهندسه الكيميائيه عموما، وده بتكون كورسات اساسيه، وده عشان نفتح الباب هنا لقطر لناس الصناعه. ناس الصناعه عندهم عدد محدود من الزمن، وهم دائما بيركزوا في انه يشتغلوا في مجالات ذات صله لهم، او يدربوا ناسهم لمجالات اعلى على سن الماجستير يضيف لهم. لكن اضفنا من الاثنين، اضفنا من المجال التطبيقي، واستخدمنا يعني معاملنا من افضل المعامل المؤهله عالميا من السنه الاولى. يعني الطلبه بنحاول قدر الامكان من السنه الاولى عندنا التدريب العملي، هو ما يختص بالدرجه العلميه اللي هم حياخذوها في درجه البكالوريوس، لكن ايضا بنفتح لهم الباب للتدريب في البحوث. وبنرسل الطلبه ديل في مؤتمرات عالميه حول العالم، وبيربحوا جوائز عالميه، بيمشوا امريكا بيمثلونا، بيمشوا اوروبا بيمثلونا في كل انحاء العالم. الخبره دي المتراكمه دي بتساعدهم مساعده كبيره جدا في ايجاد العمل في قطر، يكونوا مميزين في كل انحاء العالم. يعني الفرصه بتاعت طلبتنا هنا الموجودين في قطر، حتى طلبتنا في امريكا في جامعتنا الام ما بيلقوها. يعني من حيث التميز في المعامل المتوفره، من حيث التميز في العلاقه ما بين الصناعه اللي هي داعمه جدا لمجال التعليم الهندسي، لانه هم المستلمين للطلبه ديل في التاهيل، وفي بعد ما يتخرجوا هم الناس اللي بيعينوهم وبيدخلون في مجال الصناعه. يعني ما شاء الله، حتى يمكن دكتور من خلال حديثك يعني، وحتى ايضا من خلال ما احنا قاعدين نشوف، يعني انتم فعلا بعيدا عن هاي فعلا لكم اكيد كثير من التعاونات، كثير من المبادرات، يمكن ايضا مبادره ضياء
نعم. إنه نتكلم عنها أكثر عن هذه المبادرة. طبعا هي شراكة بين مرسك وبين تكساس. نعم، هي واحدة من الشراكات بتاعة المساهمة في دعم التعليم الهندسي، وحتى دعم التعليم في مجالات زيادة الوعي في قطر، اللي هو بتصل إلى المدارس المتوسطة والمدارس الثانوية. أيضا عندنا شركة أوركس جي تي ال، وهي ساهمت معنا مساهمة كبيرة جدا في خلق برنامج تميز محدد. برنامج التميز ده هدفه إنه الوصول المعلومة إلى الآباء والأمهات وللطلاب حتى من المرحلة المتوسطة في المجال العلمي في قطر. إحنا نسميه مجال الإستيم، اللي هو عبارة عن العلوم والتكنولوجيا والهندسة والرياضيات أو الماثيماتكس. والمجال دي فتح لنا أبواب كبيرة جدا، وفتح أبواب إدراك، وزاد صحيح. عدد الطلاب الراقبين في دراسة الهندسة في قطر ودراسة العلوم في قطر، وده واحدة من أهدافه الأساسية. فكل المساهمات من الصناعة دي فعلا ساعدتنا مساعدة كبيرة جدا في الوصول للمجتمع بصورة عامة، وأيضا للوصول لطلابنا، يعني نوضح لهم الفرص المتاحة لهم لما يتخرجوا، المستقبل بتاعهم كيف. ودي يعني نوع من التوعية نادر جدا الوجود في كل أنحاء العالم. فيعني ميزة صحيح. كبيرة جدا البرامج اللي لقيناها، وبنشكر كل الشركات دعمتنا دعم كبير في هذا المجال. طبعا اكيد احنا نوجه لكم الشكر، ايضا نوجه الشكر لجميع الشركات اللي فعلا قاعد نشوف ان اهداف طويله المدى، اهداف ما تركز فقط على حاليا، لا تركز ايضا على المستقبل، من خلال نفس ما ذكرت الجميل ان انتم تكون هناك في زيارات تعرفون الناس اكثر، تعرفون الطلبه اكثر شنو هو التخصص وشنو هي مجالات العمل. دكتور أبيك توجه كلمة الحين يمكن لجميع الأمهات اللي قاعد يشوفونا، جميع أولياء الأمور، أن ينصحون مثلا أطفالهم في المستقبل أن يدرسون هذا التخصص. يمكن إحنا عندنا مثلا في البعض يقول لك لا الهندسة الكيميائية صعبة، ليش مثلا أدخل ابني؟ أو هو نفسه كطالب يقول لك لا أنا ليش أدخل هذا المجال يكون صعب؟ لكن أبي كلمة تختصر فيها الموضوع. الله يكرمك. هو من المجالات النادرة جدا في مجالات الهندسة، وهي مجال مميز لأنه هو مجال واسع الفرص. يعني احنا هنا في قطر بيكون اهتمامنا بالهندسه الكيميائيه بنشعر به انه الاهتمام بمجال استخدامات البترول والغاز. نعم. لكن هو مجال مربوط بصناعه الدواء، هو مجال مربوط بالبيئه، صحيح. مجال مربوط بالطاقه البديله اللي هو الطاقه اللي ممكن نجيبها من الشمس، وعندنا كل الامثله دي في قطر. فطالب الهندسه الكيميائيه بيكون عنده فرصه كبيره جدا في حياته يتنقل ما بين تخصصات مختلفه. فهو يعني احنا دائما بنقول، لكن يمكن لانه نحن منحازين لهذا المجال بنقول انه طلبه الهندسه الكيميائيه دائما عندهم فرص غير موجوده لكل انواع العلوم والهندسات. وانا في حياتي مسيره حياتي تنقلت من مجال تخصصات مختلفه جدا، في كل واحده بشعر بانه العلوم تحت الهندسه الكيميائيه هي كافيه لي للنجاح. نعم. وايضا بنقول لكل الامهات وكل الاباء انه الفرص المتاحه لابنائهم في قطر هنا فرص نادره جدا. صحيح. فمن المفترض انه يعني يلفتوا انتباههم لهم من فتره الدراسه المتوسطه، ونحن بنساعدهم. نحن عندنا برامج كبيره جدا داخل الجامعه في التواصل معهم، وبرامج صيفيه، وكل الطلبه حتى الطلبه في المستوى المتوسط والثانوي اللي عندهم اي اهتمام بالبحث العلمي بنجيبهم وبنشغلهم، بندون فكره كبيره عنها. والاباء الف مرحب بهم والامهات انه يجونا يشوفوا الحاصل شنو ان شاء الله. ما شاء الله جميل. طبعا اكيد احنا ايضا نوجه الدعوه للجميع انهم يجون ويشوفون، على اساس ايضا لما اليوم يعرفون شنو مستقبل ابنهم او شنو هم، حتى لو هم كاهالي حابين مثلا يدرسون هذا المجال، اكيد ليش لا. اكيد احنا يسعدنا لما قاعد نشوف هذا التطور، يسعدنا لما قاعد نشوف هذا الاهتمام الكبير للطلاب هني، وان انتم شلون تهتمون بادق التفاصيل من السنه الاولى. ليش من السنه الاولى؟ من الطلاب نعم. سواء كانوا في الثانويه او الاعداديه لحتى تخرجهم. الحين يمكن احنا قلنا كلمه للاشخاص اللي للحين ما التحقوا، نعم. لكن الاشخاص اللي موجودين معاكم في الجامعه كلمه توجهها لهم دكتور. نعم، يعني الرساله بتاعتي هي كالاتي، انه هم عندهم فرصه مميزه في النجاح في مجال البحث العلمي. اتحنا لهم مجال تداخل مع العالم. يعني معظم البحوث اللي بيشتغلوا فيها طلبتنا دي هي ما بحوث محليه. نعم. زي ما قلت لك في الاول، هي ما بتحل مشكله قطر بس، بتحل مشكله العالم. واديك مثل بسيط جدا. يعني لما جينا لتكساس A&M عشان ناسس مركز بحثي منفصل لمجال الغاز، استخدامات الغاز والوقود، ما تأسس هذا المركز في الجامعة الأم في تكساس A&M اللي فيها 65,000 طالب. نعم. المركز ده المركز الوحيد المؤسسه في قطر، أنا مدير هذا المركز. فأدينا الطلبة دي الفرصة بتاع التواصل مع كل أنحاء العالم، وفرصة بتاعت مؤتمرات. فنجاحهم في هذا المجال بيضمن لهم نجاح في المجال العملي لو اختاروا الصناعة، وأيضا في المجال البحثي، لأنه قطر محتاجة لأنها تتطور، والتطور دي ما مربوط بالتكنولوجيا الموجودة حاليا، مربوط بتكنولوجيا المستقبل.
والتطور ده مربوط بانه كيف نجد كل الحلول للمشاكل دي، وكيف انه كل الصناعه بتاعتنا دي يكون عندها افضل انتاجيه. ومؤسسات كبيره جدا يعني في قطر، من مؤسسه قطر للعلوم التنميه وصندوق قطر الوطني للبحوث العلميه بتساعد مساعده كبيره جدا في تدريب الشباب دي، بتوفر لنا كل المصادر اللي احنا محتاجين لها عشان نضمن تدريبهم، ونحن كلنا جاهزين في انه نضيف لهم، فهم يحاولوا يستفيدوا اقصى استفاده من الفرص والتجربة دي، لأن حتى من النادر يلقوها في جامعات كبيرة حول العالم. اللي هو من حيث عدد الطلاب في الفصل وعدد الإمكانيات المتوفرة لهم والمعامل والأشياء دي اللي عندنا ما شاء الله مميز، وربنا إن شاء الله يوفق الجميع إن شاء الله. أكيد، اللهم آمين، الله يوفق الجميع. ودائما يمكن من أقوال سمو الأمير قطر تستحق الأفضل من أبنائها، وإن شاء الله هم ما راح يقصرون أبدا في هذا الجانب. البروفيسور والدكتور في الهندسة الكيميائية نمر البشير، يعطيك العافية، وفعلا شكرا على تواجدك اليوم معنا في برنامج في الضحى. ألف شكر لك ولمشاهدينك الكرام، ويتمنى إنه يتواصلوا معنا لو محتاجين لأي معلومات إضافية، وبالتوفيق إن شاء الله. ربنا يوفقك. يعطيك العافية. بلا شك. شكرا.